أرحب بكم أصدقائي من جديد مع معلومة مميزة خاصة بإصدارات الإكسل وإصدارات الويندوز وإصدارات الكمبيوتر الذي نعمل عليه. هذه هي الدالة اسمها info. عندما نعطيها الوسيط الأول تعطينا نوع الويندوز إذا كان 32 أو 64 بت، أو إذا أعطينا الوسيط الثاني تعطينا إصدار الإكسل، وإذا أعطينا الوسيط الثالث تعطينا نوعية السيستم الذي نعمل عليه. هذه الدالة مهمة ويجب أن نهتم بها عندما نقوم بتصميم برنامج لزبون معين. يجب أن نتأكد من إصدارات الويندوز وإصدارات الإكسل كنوع من الحماية لكي لا يعمل البرنامج على كمبيوتر آخر. لنتابع الملف التجريبي. هذا الملف التجريبي، هنا الدالة موجودة هنا، ولها أيضا تعليمات هيلب. الدالة لديها الوسطاء: إصدار نظام تشغيل الحالي، وضع إعادة الحساب، إصدار الإكسل، اسم بيئة التشغيل. فإذا نستفيد من هذه المعلومات أصدقائي، نستفيد منها لزيادة خبرتنا في الإكسل. أرجو أن تكون هذه المعلومة مفيدة لكم. نلتقي غدا إن شاء الله معلومة جديدة.